السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دابا ان شاء الله نخدم معكم الخمار. ها انتم، هذه هي الطريقة ديال الفصاله ديال الخمار. عندنا دابا الثوب مطوي على زوج. الثوب عندنا فيه 2 متر، 2 متر هكا. ها هي مطويه على زوج. على العرض ديال الثوب فيه متر و40. هنايا عندنا متر و40 وهنايا 2 متر، يعني متر مطوي على جوج. دابا هي متر fois deux على متر و40. دابا عندنا هاد الجهة اللي من هنا هذه مسدوده، وهاد الجهة هذه محلوله. واضح؟ دابا غنوريكم الطريقة كيفاش غادي ناخذوا العبار. دابا هذا غنقص منه من هنايا من طول واحد 10 سنتيم. نقصها من قدامكم من لهيه. ها نتوما هنايا عبرت 10 سنتيم، نقصتها من هاد البلاصة. ها هي، يعني غنقص من الطول ديال الخمار 10 سنتيم، يعني الخمار غيكون الطول ديالو فيه متر، وهو المنكب ديالته فيه متر و40، غنحيد منها 10 سنتيم، يعني يبقى فيه متر و30. واضح؟ دابا نكمل معكم. هانتوما راه تراسيتو، ولكن ما بينش la trace. تراسيتو من هنا وطالع فحال هكا فحال هكا حتى جا لهنا ال zéro، غير ما باينش. دابا نتوما ملي غنقطعو غيبان لكم. هانتوما دابا واضح من قطعنا. دابا هذا هو الخمار. هذا داك الخمار اللي تيجي طويل، كتلبسو السيدة كيجي طويل حتى لتحت. دابا هذه هي الجهة اللي غيكون فيها الراس. من هنايا لهنا كنعبرو 30 سنتيم وكنخيطو هادشي التحتاني اللي باقي. هذا كيتخيط من هنا، ومن هاد البلاصة الفوق كتكون واحد 30 سنتيم محلوله، هي اللي كيدخل فيها الراس. والكفافه كندوزوها على هاد الجهة الثانية التحتانيه. وهذا هو الشكل ديال الفصاله ديال الخمار. هذا راه كيجي كيف ما قلت لكم طويل، بالنسبة للسيدات اللي كيلبسوه طويل حتى لتحت كيجي. ان شاء الله ملي غنخيطو غنلبسو نوريه لكم كيفاش كيجي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الخمار. هانتوما كيف ما شفتوا من القدام كيفاش كيجي الطول ديالو ومن اللور. وهذه العباية اللي خيطناها من قبل معكم، خيطتها معكم في الفيديو السابق. وهانتوما هذا هو الشكل ديالو من اللور، كيجي طويل. كنتمنى الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم باذن الله. ما تنسونيش من التعاليق ديالكم. مع السلامه.